مساء الخير عليكم. النهاردة هنعمل فطاير مع بعض بسيطة جدا، سادة بالشكل ده، وبتبقى هشة جدا، وكمان بحشوة المربى وبحشوة التمر، خطيرة جدا وأسفنجية بالشكل ده، وسهلة وبسيطة ومكوناتها اقتصادية جدا. شوفوا حشوة المربى جميلة جدا فيها وطعمها خطير بجد. بس يا ريت يا حبايبي قبل ما ابدا في الفيديو، اللي لسه ما اشتركش معايا في القناه يشترك ويفعل الجرس على الكل عشان ينزله كل فيديوهاتي الجديده، ولايك للفيديو وشير للفيديو. ويلا بينا على طول نبدا في الوصفه. معايا كوبايه ميه دافيه، هحط عليها 3 معالق من السكر، ومعلقه كبيره من الخميره الفوريه او الخميره البيره، وادوبهم مع بعض. دي اول حاجه بنعملها. وبعدين بركن بقى الخميره كده على جنب عشان تتفاعل معايا. وهجيب باقي المكونات. معايا 4 كوبايات من الدقيق بنفس الكوباية، ونص معلقة ملح، وبقلبهم. بعمل حفرة صغيرة في الدقيق كده، وابتدي احط بقى الخميرة بالمية، وهحط 4 معالق كبار من الزيت، ومعلقة كبيرة من الخل. وهجيب كوباية مية دافية جنبي كده عشان ايه هعجن بيها. يبقى من مكونات كوبايتين مية دافية، الكوباية الاولانية اللي حطينا فيها الخميرة، والكوباية التانية اللي احنا بنعجن بيها. ودايما بنزل بالمية شوية بشوية عشان اشوف الدقيق بتاعي هياخدها كلها ولا لا، وافضل اعجن فيها. طبعا انا حسيتها هي بتلزق في ايديا شويه، فانا حطيت معلقه من الدقيق. المهم ان احنا بنعجن فيها ونوصل للقوام اللي انا هوريه لكم دلوقتي، سواء احتاجت ميه كمان او احتاجت معلقه من الدقيق كده. تمسك العجينه معايا وتبقى قوامها ناعم بالشكل ده. ده القوام بتاعها كده كويس جدا. وطبعا احنا بنعجن فيها لحد ما يبقى قوامها ناعم والعجين يخلع من ايدينا، بتبقى العجينه كده تمام. وبدهن الطبق بالزيت وادهن وشها كده وبغطيها، واسيبها تختمر لحد ما يتضاعف حجمها. بعد ما تضاعف حجمها بالشكل ده كده، بقطعها. هقطعها على 3 كده بالشكل ده كده، وهغطيهم عشان ما تعملش قشرة من فوق. وابتدي اجيب اول واحدة وافردها بشوية من الدقيق وافردها. طبعا العجينة مرنة معايا وكويسة جدا، فعشان كده بتتفرد معايا بسهولة. وبعدين كده بقطعها بأي كوباية موجودة عندك، بقطعها دواير بالشكل ده. طبعا انا فردتها بس مش كتير، يعني بنفردها بس مش كتير. وبعدين بقى بجيب الحشوة بتاعتي واحطها في النص بالشكل ده، واقفل على شكل مثلث. دي حشوة التمر اللي هي العجوة، يعني دي بحطها في النص كده واقفل عليها على شكل مثلث. وبجيب الصينية بتاعتي بدهنها دهنة بسيطة من الزيت، واحط فيها بالشكل ده. حشوة التمر بتبقى جميلة جدا. واقفل على شكل مثلث. التقفيلة بسيطة جدا عشان تديكي شكل المثلث، بتقفلي من جنب من ال3 جناب بالشكل ده.
وبعدين بقى فردت واحدة كمان وبرضو بقطعها بالشكل ده. واللي بالحواف اللي احنا بنشيلها طبعا مش بنرميها، بنلمها ونرجع نعملها مرة كمان. كده بقى جبت، هنحشي بحشوة المربى دي. مربى فراولة موجودة عندي فهبتدي احشي بيها. اي نوع مربى موجود عندك بتحبيه هتحشي بيه، او لو عندك حشوات تانية مختلفة حابة تحشيها برضو ممكن تحشيها، سواء خضار او اي حشوة بتحبيها هتحطيها. اهم حاجة ان انت بس تقفلي كويس بالشكل ده عشان الحشوة ما تطلعش منك. طب انا عملت حشوة المربى وحشوة العجوة. طب انا بقى ما عنديش اي حشوات، اعمل ايه؟ ممكن تعمليها سادة بالشكل ده. شوفي يعني بتعملي الدايرة وتحطي حتة عجينة صغيرة من النص وتقفلي عليها على شكل المثلث برضو، وتعمليها سادة برضو بتبقى خطيرة جدا وطعمها جميل جدا. انا خلصت كل الكمية بالشكل ده، وبعدين بسيبها تختمر لحد ما يتضاعف حجمها في الصواني مرة كمان حوالي نص ساعة كده. وبعدين بجيب معلقة كبيرة من العسل الاسود واحط عليها معلقة من المية وابتدي ادهن وشها بالشكل ده. طبعا العسل الاسود ده مش بيدي يعني طعم غريب في الفطاير بتاعتنا ولا اي حاجة، هو مجرد بس بيدي لون في التسوية كويس، لكن الطعم ما بيديش طعم خالص ولا اكنك حطاه اصلا. وبعدين بقى ببتدي ارش وشه بالسمسم بالشكل ده. كده تمام جدا. بدخله الفرن على درجة حرارة 180. بحطه في الرف اللي من تحت، انا بحطه في الدور الارضي. الرف اللي من تحت اول ما بيستوي من تحت بطلعه من فوق، بابا مولعه برضو من فوق ومن تحت، بس لو ما استواش معايا من فوق بطلعه الدور التاني من فوق اديله وش، يعني يتحمر وشه كويس جدا بالشكل ده. الفطاير عشان ما تطلعش معاكي ناشفه وتطلع طريه واسفنجيه بالشكل ده، ان هي ما تقعدش في الفرن وقت طويل، يعني احنا بنسويها على درجه حراره نار عاليه. وكمان بنحطه من تحت مش في الرف اللي في النص عشان ما ينشفش معانا. بتاخد من حوالي من 10 دقايق لربع ساعه بالكتير. دي التسويه المظبوطه اللي تطلعه معاكي طري واسفنجي بالشكل ده، ويقعد معاكي كذا يوم طري وهش جدا. شوفوا شكله خطير جدا ازاي، وطعمه تحفة بجد. اتمنى الوصفة تكون عجبتكم، واستنوني في فيديو جديد. وما تنسوناش بقى بلايك للفيديو، واللي لسه ما اشتركش معايا في القناة يشترك ويفعل الجرس على الكل عشان ينزل له كل فيديوهاتي. باي باي.